صباح النور يا جماعة، للحلقة الثالثة وأعتقد دي الأخيرة. عايز بقول لكم كل الشراكة عشان دي أخيرا آخر حلقة، أعتقد لعبة مصنع الجزء الثاني. يلا كده لازم بقى نبدأ كده. أيوة، وإحنا كنا واقفين أعتقد في حتة تاني حتة لما إحنا كنا في حتة. أيوة، إيه ده؟ إحنا مكناش واقفين هنا. ماشي، بس هي قريب منها شوية. أيوة، ندخل بقى هنا كده، بس المرة دي احنا بقى مش هنروح عند الحتة دي، احنا ان شاء الله هنكمل. بصوا بقى يا جماعة، هنرفع هنا كده. ايوه، بصوا بقى هنعمل ايه. ايوه، اول واحدة احمر. ايوه، احمر، ازرق، اخضر، اصفر. يبقى احمر، هنا احمر، احمر، ازرق، اخضر، بس هنشوف بقى دلوقتي احنا هنعمل ايه. وريني كده. ايوه، انا اهرب منها عن طريق ان انا اقعد متسلق هنا كده. او كنت بفكر ان الباب ان انا اقدر اهرب منه. ماشي، يا اعتقد ماشي دي يا جماعه. اتاكد ان حلقتي انتوا وصلنا لحلقتي 50 مشاهده، لان اعتقد دي الحلقه الاخيره. ماشي، يلا بقى دلوقتي نجرب. يلا، ايوه، لا لا لا، مش دلوقتي مش دلوقتي. هناخد دي الاول نحطها فوق عشان نسخنها، وبعدين نحطها في البيت. ايوه، احنا كده لونها في اللون الاخضر. ايه ده؟ ايوه، ماشي كده. دلوقتي المفروض ده الفرن ده هيولع. ايوه، نستنى بقى عشان دي لما هي تولع المفروض ايه هتدخل. ماشي، بس اعتقد كده خلاص. بس كده، بس كده. ونحط بقى دي هنا يا اخي. بس ايوه، بس كده. استنى يا جماعه، عشان في حاجه بصراحه يعني. ايوه، خلي كده مفتوحه. ماشي، نفتح دي بقى. ايوه، بس هنا بقى دلوقتي عايزين بقى ندخل هنا. تاني كده. اعتقد هي مشيت. بص بقى، لازم ادوس بقى على الزرار ده عشان ايه ادخل جوه هنا. وريني كده، وريني كده. شفتها بجد؟ بجد مش عارفه اقول ايه بصراحه يعني. بس هي كده جايه ورايا. ايه اللعبه الغمضه الرخمه قوي دي؟ ايوه، ايه ده؟ نحط الخضراء يا جماعه. المكان ده اعتقد اللي اخدت مني الايد الحمراء. احط كده. يلا شباب، ده يفتح. ايه ده؟ وايه كده؟ هناك بسرعه. لا لا، افتح.
بتضحكي عليه؟ يلا خلاص بس كده. ايه ده؟ ايه دي؟ ايه يا جماعه ده؟ يا جماعه مش يمكن تكون الحلقه الثالثه يعني ويعني قصيره شويه ودي كده؟ طيب احنا كنا جبنا كذا حاجه بصراحه يعني، بس اخر باسورد احنا ما كناش لقيناه. ايه ده؟ هي دي طلعت بتاعت البتاع اللي هتموتها، وهي دي طلعت بعد ما انا موتها. امال بقى العروسه ليه خدتها دي؟ ايه اللي حصل لها بقى؟ احنا كده خلاص موتنا الحاجه، المفروض بقى دلوقتي ايه؟ هي بقى العروسه انها ترجع. هي ملهاش اسم، دي مش قايلين اسمها بصراحه. ايوه ايه ده؟ افتح بقى الباب ده كده. ايه الصوت ده؟ Experiment 1006. ايوه الصوت ده مش عارف بصراحه يعني. ايوه ايه ده؟ اهي ده جزء من الكود عطاك. ايوه ايه ده؟ بتقولي ان انت موتها؟ انا موتها. بتقولي كويس. بتقولي انا رايحه القطر. انت محتاجه انك تمشي او هي اللي محتاجه انها تمشي او احنا محتاجين نمشي؟ مش عارف بصراحه يا جماعه. ماشي. ايه ده؟ زحاليق دي ولا ايه؟ ايوه نزل فيها كده. ايه يا جماعه كده؟ ايوه انا قتلت خلاص الحاجه. ايوه كده بقى، دي كانت اصعب حاجه بصراحه. ايوه ان شاء الله يا جماعه نبقى نلعب المصنع الجزء الاول، بس اكيد مش هنقسمه كتير قوي زي دي يعني اعتقد. هي بس ما كانتش عايزه انها تفتح عندي دي، بس مشكلتها. ايوه ماشي. بص بقى هنعمل ايه. ماشي، هو احنا محتاجين ان احنا نجيب دي هنا، محتاجين ان احنا نجيب البتاع اللي بيضحك ده هنا. ايوه ماشي، تقعدوا تدوسوا على البتاع اللي بتعيد دي. استنوا يا جماعه، اقعدوا تدوسوا عليها كده. ماشي دلوقتي احنا جبنا دي. ايوه بصوا بقى هتعملوا، هتلونوا دي احمر. ايوه ودي احنا لونها اصفر، هي كده كده اصلا متلونه، والتانيه احمر ودي بقى ازرق. ماشي بس كده. بصوا بقى يا جماعه هنعمل ايه. ايوه وريني كده. ماشي اتنين تلاته واحد اربعه. استنى ايوه كده اتنين تلاته واحد اربعه. بس كده. ايوه هو بيعلمنا بالاصفر عشان ندوس عليها. ايوه بس كده كده. ايوه وسع الطريق كده. ايوه دلوقتي اهو ماشيين باب القطر. احنا اخيرا يا جماعه هنهرب، ونكون كده خلصنا لعبه المصنع الجزء الثاني، وان شاء الله نبقى نعمل الجزء الاول. طبعا يا جماعه الحلقه الثالثه دي كانت اخر حلقه. يا جماعه انتوا عجبتكم يا جماعه اللعبه دي ولا لا؟ ها عايزكم تقولوا لي بس يا. لا تقولوا لي مين انتوا، قولوا لي اقتراحاتكم كده. ايوه ايه بقى؟ اشيل دي بقى كده اعتقد. ايوه بس يا جماعه العروسه هتيجي معانا بقى ولا لا؟ بصراحه انا مش عارف. ايوه هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ مش عارف بصراحه هنعمل ايه دلوقتي يعني، بس هنا هنشوف يعني. هي كانت مرعوبه ان احنا انها رجعت في ال انها اتخطفت اعتقد يعني. احنا كنا كويسين جدا. بتقولي ان انا اسفه بس انا ما اقدرش اخليك انك تهرب او تمشي. عمري ما شفت حد زيك. طب ليه بس؟ قالت لي انت عارف انا كنت محبوسه عندهم قد ايه؟ طول يعني كتير جدا. كنت عايزه افكر كتير في معرفش مين. يعني من الاخر يا جماعه عايزينها في مهمه تانيه غير الحاجه. هيكون في حاجة بقى بدل الحاجه؟ ايه؟ محتاجه ايه؟ انت ايه؟ انت هتكون؟ يا جماعه دي عكس الاتجاه اللي انا كنت اهرب منه، وعاوز ان انا اجي معاه عشان عاوزاني في مهمات تانيه غير الحاج. هيكون الحاج ولا الحجوجه ولا ايه بالظبط؟ يا جماعه القطر بينزل بسرعه جدا. طب ممكن هيتكسر بيا يا جماعه، انا اعمل حادثه بقطر ولا ايه؟ يا نهار ابيض، يعني حتى لما احنا نيجي نهرب يا جماعه يحصل لنا كده؟ يا نهار ابيض هنعمل ايه؟ يا نهار ابيض. ايوه شدي. ايوه ايوه شدي اكتر شدي اكتر. ودوس على دي كمان بقى بالمره. ايوه دي كمان. ايوه اعتقد دي ملهاش لازمه. ايوه قربنا خلاص، قربنا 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 قربنا. ايوه تشدي تشدي. ايوه جت دلوقتي تشدي. ايوه يا جماعه ما القطر فيها بصعوبه برضه يعني. ايوه اوه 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 اوه
معلش. ماشي يا جماعة، اعتقد هيكون في جزء تالت، بس مش حلقة تالتة، جزء تالت للعبة المصنع. ايه ده؟ هو احنا فين؟ هو انا لسه عايش اصلا بعد الحادثة دي كلها؟ هو اللي حصل كده يا جماعة، الجزء التاني خلص. انا عايز بقى لايك والاشتراك كده. اعتقد الحلقة التالتة كانت قليلة جدا لانها تكملة. ماشي يا جماعة، اعتقد كده ان شاء الله اول ما الجزء الاول اللي اسمه ده المصنع الجزء الاول اتفتح عندي ان شاء الله هعمله، ولما التالت بقى اعتقد هو منزلش، منزل ان شاء الله نعمله. سلام.